هاد الفتره بزاف ديال الوليدات كيعانيو من اعراض الحساسيه التنفسيه، الكحه اللي كتبدا وما كتساليش، الرواح المستمر اللي ما كيبراش، العطيس ديما، وفي بعض الاحيان حتى التصفار في الصدر. الناس بزاف تيقولوا غير بردو دايز، ولكن في الحقيقه الحساسيه ماشي شي حاجه بسيطه، واذا ما عالجناهاش مزيان كتقدر تكون سبب في التعب، في نقص في النوم، ضعف في القرايه، وكذلك كتكون سبب في ازمات تنفسيه خطيره. الحساسيه عند الوليدات تخصها تشخيص صحيح، متابعه دقيقه، وعلاج مستمر على حسب الحاله. من الاحسن اي اعراض كطول تخصها اهتمام وماشي تاجيل. صحه وليداتنا مسؤوليه كبيره، والتشخيص المبكر كيعني راحه للوليدات واطمئنان للوالدين. الله يشافي وليدات الجميع ويعطيهم الصحه والراحه. في امان الله.